Comme dit la présentation d'aujourd'hui, on va attaquer trois parties différentes. La première partie va être en relation avec les techniques d'habillage ou de déshabillage. Pour le médecin, il sera amené à travailler en contact avec les cas positifs, Covid positifs. Deuxième volet, on va voir le protocole de prise en charge, on discutait, ou peut-être il est. En troisième partie, petite note à le comité ديال santé et sécurité au travail اللي دابا كاين في الديليغاسيون اللي l'objectif ديالو هو لو سويفي ولا لا في على ليطا دو سونتي ديال البيرسونيل واللي عندنا حنايا واحد بريوريتي نيميرو 1 هي بريزيرفي هاد لو كابيتال ديالنا كل شو 100% غاردي اون بون ايتا دو سونتي ديال البيرسونيل اللي ترافاي ماشي غير في كوفيد حتى اللي كيخدموا في دوطخ سيكتور. دونك هادشي علاش كنديروا هاد السونسيبيليزاسيون باش برومييرمون نكونوا حنا كونسيون بلا بريز ان شارج. دوزيامون نديروا لا روبتور ديال لا بروباغاسيون وسط لو بروفيسيونيل دو سونتي. دونك قبل ما نبداو غير بوتي رابيل اليوم لا سيتوياسيون ابيديميولوجيك اليوم ديالنا ديال مكناس بيرسونيل دو سونتي الكومولاتيف وصلنا ل 52 بروفيسيونيل دو سونتي كي كوفيد بوزيتيف من لو ديبي حتى لدابا. الحمد لله ما فيهمش شي كا غراف. لو سويفي ديالهم تيدار مزيان ليطا دو سونتي ديالهم اون غروند ماجوريتي برات شي وحدين باقيين سو تريتمون اللي في هاد لا ديرنيير سيمين. ولكن لوبجيكتيف دوغينافون سي كو هاد لا بروباغاسيون ديال لا مالادي في وسط البيرسونيل دو سونتي نوصلوا نديكلاريو زيرو مالادي في البيرسونيل دو سونتي في كل لا سيمين. لا سيمين اللي فاتت كانوا عندنا 12 cas atteints entre médecins, infirmiers, administratifs. Donc, من بعد peut-être ندiscuter. Donc, هنايا oui هي هذه دونك اللي كنت كنهضر عليها لو كوميتي دو سويفي اللي كاين فيه اون ايكيب دو ميديسين دو ترافاي اللي الريسبونسابل هي دكتور هرماسي ان طون كو ريسبونسابل ديال لونيتي ديال ميديسين دو ترافاي في الديليغاسيون وهاد لونيتي فيها دو زوتر ميدسان كيعاونوا دكتور هرماسي ودكتور ماروني وموامن. دونك حنا لو سويفي هاد لي ميسيون ديال هاد الكوميتي هو لو سويفي ولو ريسبي ديال لي ريغل دو سيكوريتي. دونك بوتيتر غادي نكونوا كيلكو ميدسان ولا كيلكو كوليك تلاقاو معنا في لي زونيتي ديالهم ولا في لي زوبيتو لان بارمي لي ميسيون ديالنا هي نديروا واحد لوديت ديال لي زوبيتو لي سونتر دو سونتي بور فوار فين كاين لي فاي فين كاين لو مونك بور امني لا ديريكسيون à corriger la كاينين des failles في la prise en charge ولا في le circuit ولا في les produits d'hygiène. Donc هنا كل semaine حنا كنحاولوا نديروا un sondage avec une visite sur les lieux باش كنشوفوا البيرسونيل كيفاش كيخدم وشنو عندهم وشنو ما عندهم. وبالنسبه لينا واحد لو اكسترن اللي كتمشي لوبيتال بوتيتر كتشوف لي زانسوفيزونس اكثر من الناس اللي خدامين تما وحنا كنديروا البليدويي في عواط البيرسونيل بور هذوك لي دوموند اللي كديروا نتوما كنجيو نجوستيفيهم à côté de l'administration باش يكون vraiment الإدارة تكون مع البيرسونيل de santé. Deuxième point, où est l'état de santé des professionnels. On est en train de suivre de près l'état de santé de tout un chacun personnel, les prélèvements ou les déclaré positif. C'est l'état de santé dialo. On veille à ce que il y a le traitement dialo dans de bonnes conditions, le plus tôt possible. En plus, on essaye de veiller à la réintégration dialo pour la reprise du travail dans de bonnes conditions. Donc, au fur et à mesure on essaye d'adapter l'intervention ديالنا باش تكون la reprise du travail عند الناس اللي كانوا كوفيد بوزيتيف dans de bonnes conditions. آخر حاجة اللي دابا on l'a instauré c'est que on a jugé utile ومع discussion مع le délégué غادي les cas ديال personnel de santé قبل la reprise كلهم دار لهم PCR. دونك باش نحيدوا داك الشك راكم بوتيتر نديسكوتيو من بعد ما يهضروا لي بريز اون شارج لان بارتير دو 14 جور ماشي كلشي نيجاتيفا كاين اللي دو بون كيبقى اون بون ايتا ولكن كيبقى بوزيتيف بي سي ار وطرحت لينا اون غروند بوينت انتيغراسيون واش ان بروفيسيونيل تخليه يرجع يخدم وهو بوزيتيف لو ريسك على لونتوراج على لي كوليغ على لي مالاد. دونك اليوم الصباح on a décidé باش la reprise des professionnels de santé Covid positif après un PCR de contrôle
وهنايا توجور فيا هاد لونيتي دو سونتي او ترافاي لان هي اللي غدير ليفالواسيون دو سونتي ديال هذاك البروفيسيونيل وتسمح ليه واش يدير لا ريبريز او لا الا جوجي ايتيل بان ليطا دو سونتي ديالو مازال خاصو اون بيريود كونفاليسونس هي غتعطيه لا بيريود كونفاليسونس اللي غيحتاجها بلوس كو سا هادي درناها بوحدنا اونتر بارونتيز لاننا كما كتعرفوا مازال الكوفيد كلشي كيدير لي ريشيرش ما نعرفوش شنو غيبان من هنا واحد 6 موا ولا عامين ولا 3 سنين دونك درنا اون باز دوني افيك دي دوسيي ديال بيرسونيل كوفيد بوزيتيف اليوم غادي يكونوا مرضوا غيداواو وغيدخلوا غيخدموا مزيان ولكن دون 3 ans دون 2 ans ما عرفناش واش يكون يتبروفا بان عنده ان افي بروفيسيونيل باش هذوك لي مالاد بعدا هذوك مالاد بروفيسيونيل يكون عندهم ان دوسي ميديكال او كاو هذه شي نهار غادي تكونسيديرا كوم مالادي كونتاكتي نكونوا حنا لا باز دوني عندنا الي بيان فوندي باللي لو دوسيي ديال البروفيسيونيل كلشي داكشي علاش اون ابل كاع البروفيسيونيل دو سونتي اللي كان بوزيتيف يدير هذا لو باساج على الميديسين دو ترافاي لان كي نوتيفي لو كا ديالو كيدير لو دوسيي ميديكال ديالو وكيكون حتى لو سويفي كاينين دي كوليغ اللي عندهم دوطخ باثولوجي تا هما برون كونسيديراسيون ليطا دو سونتي ديالهم مع على حسب كوفيد دونك هذا لو بوين الاول اللي جينيرال هذه غير واحد لافيش اللي كنخدموا بها على لو نوم لي مالاد لي كوردوني ديالهم امتى دار لو تيست وكل مره كان اميليوري ولا كانت ان شي فاريابل خصها تزاد باش تبقى عندنا اون باز دوني باش بور كون بويس فير لو سويفي مع البروفيسيونيل دو سونتي كما قلت لكم جوسكا بريزون وصلنا تقريبا 50 دو بروفيسيونيل ولكن الحمد لله ما عندناش دي كا اللي نقدروا نقولوا غراف ولا شي حاجه كانوا كيلكو بروفيسيونيل اللي اون ا جوجي اوتيل ات هوسبيتاليزاو في لي دو ou 3 premiers jours pour bien équilibrer le traitement ou على حساب les pathologies اللي عندهم mais la majorité كانوا داروا le traitement à domicile وراه évolue dans un état زعما dans de bonnes conditions. هذه واحد لا ماكيت على l'hôpital Sidi Saïd vous serez amené à travailler في l'hôpital Sidi Saïd pour renforcer l'unité de prise en charge. كما كتعرفوا لوبيتال سيدي سعيد كانت عنده واحد لا فوكاسيون مي دابا الي تو افي اوبيتال كوفيد الي ديديي لا بريزون شارج ديال لي مالاد افون كنا كناخذوا كلشي ميم لي اسيمبتوماتيك كلشي بور لو مومون لي كا لي اوسبيتاليزي في سيدي سعيد سي لي كا اللي عندهم كوفيد بوزيتيف افيك كوموربيديتي دابا نرجعوا لا ديفينيسيون نشوفوها دونك هادوك لي كا لي سوسبي ما بقاوش كيتوسبيتاليزاو في سيدي سعيد la répartition ديال لو سيرفيس بحال هكا دونك لونطري في الاول كاين هنا الاداره l'administration تحت بلو هذا لو سيرفيس داكوي اي دادميسيون هنا هذا لو سيرفيس الي تري امبورطون لان او نيفو ديال هذا لو سيرفيس فيس كتكون لا نوتيفيكاسيون لو سويفي ديال كاع لي مالاد واللي كيهمنا حنايا هو لونغيسترومون ديال بروفيسيونيل دو سونتي اونتر كيمي الا كان مريض دونك داك بروفيسيونيل دو سونتي لي مالاد في هاد لونيتي فين كيتسجل وتما فين غادي ياخذ l'attestation de guérison ديالو pour la reprise لان le dossier médical ديالو كيكون تما و les informations personnelles ديالو كلهم تما دونك هذيك لونيتي كاين فيها دو ميدسان سا ديبون على حساب لو رولمون شكون اللي غيكون ولكن واحد فيهم ولا يكون مكلف pour délivrer l'attestation de reprise après avis ديال l'unité de médecine de travail. الفوق كما كتشوفوا لونيتي دورجونس كاين هنا لي زورجونس ولكن دابا لوبيتال في بلو هاد لي زاكتيفيتي en même temps تما كاين لو سيرفيس دو راديولوجي لو سيرفيس دو راديولوجي سورتو لو سكانر اللي كيتخدموا به دابا بور كاع لي مالاد كوفيد بوزيتيف دونك الا كنتو خدامين في لوبيتال فو سخي امني باش تعرفوا بان تما فين كاين لو سكانر لو سيرفيس دو راديولوجي بور لا بريزون شارج ديال لي مالاد الفوق لو لابوراتوار تيدير تو سكي بيلون ستاندار لي بيلون الاخرين راه كيداروا في محمد الخامس وسورتو لا بي سي ار كدار في محمد الخامس ما كدارش تما هادو لي 3 سيرفيس الاخرين سيرفيس دو بنومولوجي ريانيماسيون و بيدياتري نا اون ريبارتيسيون لو سيرفيس دو ريانيماسيون تما هو نورمالمون اللي كان بريفو تكون ماترنيتي ولكن دابا il fait office de service de réanimation donc les cas grave ou les cas qui nécessitent une intubation راه كاينين تما كاين 12 لي de avec respirateur les pour les malades اللي غيخصوا من l'intubation وكاينين دي الاخرين les malades qui sont graves ولكن زعما ils n'ont pas besoin d'une intubation. بالنسبه للبنومو والبيدياتري سي دي سيرفيس دوسبيتاليزاسيون على حساب لي كا نورمالمون كنا كنريزيرفيو لو سيرفيس بنومو بور لي مالاد لي دابا راه كاع لي هوسبيتاليزي بحال
دونك هذه غير باش نعرفوا une cartographie ديال لوبيتال اللي ما عمره ما خدم في لوبيتال سيدي سيد. نشوفوا على لوتيليزاسيون ديال لي زو بي وهنايا سمحتوا لي اون فا باسي واحد لونغيسترومون فيه واحد 5 دقائق كي مونطخ لي تكنيك كيفاش يتلبس لان ما غنبقاوش نقولوا نشوفوه في ان بوتي فيلم. Les équipements de protection individuelle pour les professionnels de la santé comprennent un masque FFP2, une paire de gants à manchette courte, une paire de gants nitrile à manchette longue, une combinaison avec capuche intégrée, des lunettes masques, des surchaussures, la solution hydroalcoolique, un sac d'acier rouge, un sac jaune. Après vérification des équipements de protection individuelle, l'habillage doit être absolument réalisé en binôme. Préalable, ne gardez que des vêtements légers, pyjama en coton ou au moins un t-shirt en coton. L'habillage doit se faire dans un lieu dédié et en zone propre. Toutefois, il faut nécessairement respecter les règles suivantes avant de commencer à s'habiller. Aller au sanitaire, bien s'hydrater et prendre une collation alimentaire. Retirer tous les objets, stylos, téléphones, clés et impérativement tous les bijoux, y compris les boucles d'oreilles. En cas de cheveux longs, il faut impérativement les attacher au niveau de la nuque et utiliser un calot si disponible. Vérifiez que vos chaussures tiennent correctement aux pieds. Le port de sabots simples est interdit. Tout d'abord, il faut se frictionner les mains avec de la solution hydroalcoolique. Par la suite, on pose le masque de protection respiratoire. On écarte le masque, on le positionne au niveau du menton, on place les élastiques derrière la tête, un en haut et un en bas, on cale ensuite le masque au niveau du menton, on l'applique sur le nez, ensuite on pince le masque au niveau du nez pour bien l'adapter au niveau du visage. Il faut faire un test d'étanchéité ou test ventouse en imposant les 2 mains sur le masque. On inspire et on sent le masque qui se collabe. Le masque doit bien s'appliquer sur le visage et être étanche. Par la suite, on pose la première paire de gants. On enfile la première paire de gants nitrile qui remontera assez haut au niveau des poignets, qui ne vous quittera jamais. Par la suite, on enfile la combinaison. On commence par retirer les chaussures pour ne pas endommager les élastiques des jambes de la combinaison. On enfile la combinaison par le bas. On remet ensuite les chaussures. On enfile ensuite les manches de la combinaison. On enfile ensuite la capuche de la combinaison sur la tête. Le binôme ferme la combinaison. Et on remonte la fermeture éclair jusqu'au cou. Il faut enlever les adhésifs latéraux des rabats pour couvrir entièrement le zip. On colle le petit rabat, puis ensuite, on colle le grand côté. Le binôme vérifie ensuite l'étanchéité de l'adhésif sur le zip. On applique les lunettes masques et les gants nitriles. On applique les lunettes qui se mettent par-dessus la capuche. Le bandeau soit bien horizontal. On met ensuite la seconde paire de gants nitriles manchette longue par-dessus les manches de la combinaison. On ajoute des surchaussures. On vérifie par son binôme que le visage est bien protégé. Il est impératif que le binôme vérifie la totale étanchéité avant d'entrer dans la chambre du malade. Il est impératif d'écrire le nom du professionnel de la santé sur le dos de la combinaison. Il faut effectuer des mouvements des membres supérieurs et inférieurs pour vérifier le risque de déchirure de combinaison. Avant de débuter le déshabillage, on vérifie qu'on dispose d'une zone délimitée entre zone sale et zone propre, d'un sac d'acier rouge, d'un sac jaune pour matériel réutilisable, de la solution hydroalcoolique. Le déshabillage doit être réalisé dans le sas de sortie de la chambre, doit être idéalement fait en binôme. Tout d'abord, on enlève les surchaussures et la première paire de gants. En premier lieu, il faut ôter tout ce qui est le plus contaminé. On commence par enlever la première surchaussure, puis on passe son pied dans la zone sale. On fait de même pour le second pied. Pour ce qui est des gants supérieurs,
Afin d'ôter les gants sans souiller la deuxième paire de gants, au moment du retrait, réalisez un grand rabat jusqu'au pouce. De ce fait, la partie découverte de la manche est propre. Ensuite, ôtez le premier gant par le dessous du rabat et ôtez le deuxième gant par l'intérieur. Il faut mettre les déchets dans le sac d'asserie de la chambre. On commence à se déshabiller en ôtant les lunettes masques, les tirer vers l'avant, bras tendus, fermez les yeux et remontez les lunettes au-dessus de la tête, les jeter dans le sac jaune. Ensuite, on commence à décoller les rabats de la combinaison un par un. Après avoir tout descotché, on ouvre la fermeture éclair en descendant le zip jusqu'en bas. On soulève ensuite la capuche afin de la faire descendre sur les épaules et on dégage les épaules en écartant les pans de la combinaison en tirant vers l'arrière. Il faut après faire glisser les manches de la combinaison le long des bras, face propre vers l'extérieur et ensuite découler les gants supérieurs. On passe chaque jambe en zone propre, l'une après l'autre. On enlève ensuite le masque FFP2 en le saisissant par l'avant. Il faut faire de même pour la deuxième paire de gants et la jeter dans le sac d'asserie. Enfin, il faut se frictionner les mains largement avec de la solution hydroalcoolique. On se permet بأن les cas asymptomatiques ou les en bon état يقدروا ياخذوا le traitement à domicile ou بأن l'hôpital on va prendre en charge les cas qui sont malades ou عندهم une comorbidité. La première checklist اللي درنا في مكناس pour codifier la prise en charge ودرنا كل نهار اشنو ممكن نديروا جي 1 لي بيلون اللي داروا سكان pour permettre le suivi ومن هنا فين بدينا كان حتى المغرب كامل بدا كياخذ بان لو سكانر نقدروا نديروه في 5 جور ونديروا ان سكانر دو كونترول في 10 جور لان في لي بروميي كان اللي بدينا فيهم في فيفري ومارس ودرنا لي سكانر بروميي جور ما لقيناش دي ليزيون مي درنا لي سكانر في 5 جور بدا كيبان لينا بان ليزيون كيبداو بزاف في لو 5 جور بان ابارتيغ دو 10 جور عاد باش كيكونوا يا اما لا غيريزون يا اما كينقص دونك اون جوجي ايتيل باش ما نبقاوش نكثروا بزاف لي كوب ان لي تي دي ام يداروا الاولين اونتر لو 3 و لو 5 جور والاخر ديال لا غيريزون الا كنا سيليالو باش ديروا ابارتيغ دو 14 جور ولو توت اون ساشون بان لي سيكاتريس راديولوجيك راه تيتعطلوا تيقدروا يبقاو حتى ل 3 موا او ميم كثر لان لا غيريزون كلينيك كتكون هي الاولى مي لي زيماج راديولوجيك كياخذوا اسي دو طون باش يتنيطوايو دونك بوغ لا سيركولير كانوا كما كتشوفوا هنا كانوا بزاف لي سيركولير 37 38 49 50 63 هذا سا سينيفي بان لا بريزون شارج ديالو ولا الانتراكسيون مع هاد لا باثولوجي راه هي ديناميك اشاك فوا كتبدل شي حاجه كتكون ان سيركولير اللي كتعاود تريكتيفي وغير هاد لي سيركولير هادو ما كيجيوش يديروا هكا كاين ان كوميتي ناسيونال سيانتيفيك اللي هو اللي كي ادابتي لو بروتوكول دو بريزون شارج على حساب لا سيتوياسيون épidémiologique. Donc, la circulaire dernière, c'est la numéro 70. L'objectif d'IALA, réduire le délai de prise en charge en démarrant le traitement le plus rapidement possible. Donc, je mets le délai je mets les lésions qui sont installées, je mets les cas graves l'hôpital. Pour améliorer les conditions de prise en charge des cas positifs. أول حاجة بداو منها بعد نديفينيو لو كا لأن لا ديفينيسيون دو كا هي اللي كيتبنى عليها كل شيء. Donc, déjà, qu'est-ce qui est un cas suspect? Il y a les signes respiratoires, la toux, mal de gorge, difficultés respiratoires, avec ou là sans fièvre, ou la fièvre, mais qui nage, 37, 6, 37, même pas gars. Donc, des signes respiratoires plus fièvre ou une fièvre supérieure à 38, non expliquée par une autre étiologie évidente, accompagnée de myalgie, de céphalée, ou une infection respiratoire aiguë sévère nécessitant une hospitalisation. Donc, هنا كتشوفوا بان هاد لي سين هادو راه يقدروا يكونوا في اي حاجه كما كتعرفوا نتوما سي با باثوغنومونيك لشي حاجه هادو سي دي سين ديال اون انفيكسيون ريسبيراتوار اونتر كيمي بانال ولا حتى اون بنوموني دونك اي سين الا ما لقيتش هنا علاش قلنا هذيك الدوزيام او سون ايتيولوجي ايفيدونت هنا سورتو كتلقى الا لقيتي اون فارانجيت اللي دياغنوسيها لقيتي دي زونجين لقيتي ان سين زعما اون باثولوجي باينه ما تدخلش في هاد لا ديفينيسيون سينو عندك لا فيèvre عندك لي سين وما لقيتيش ان كونتكست بارتيكولير راه سي ان كا كي سوسبي
لو كا بروبابل يا اما ان كا سوسبي وتزادوا على لي كريتير اللي غنشوفوهم. اولا كريتير épidémiologique, contact avec une personne probable ou confirmée Covid positif. واحد عنده هذوك لي سين ولكن في لونتوراج ديالو يا اما بروفيسيونيل ولا فاميليال كاين ان كا بوزيتيف. دونك نفافوريزي الكوفيد لان هو اللي اونتر كيمي دابا كيهمنا. ليان ايبيديمولوجيك افيك ان كلوستر واحد في واحد لا سوسيتي خدام فيها عندهم لي كا بوزيتيف في واحد لو سيرفيس بانوا فيه 3 ولا 4 كا هو ديفلوبا داكشي دونك الفو ليي لا باثولوجي اللي عنده مع هذوك لي كا اللي كانوا في لونتوراج ديالو. بروفيسيونيل دي سونتي اكزيرسون دون ستركتور دون سونتي اللي فيها لا بريزون شارج ديال الكوفيد يا اما خدام في ان لابوراتوار دو ديبيستاج يا اما خدام في لونيتي اللي كيخرجوا يديروا البريليفمون ولا خدام في لوبيتال ان سيرفيس دوسبيتاليزاسيون ديال كوفيد بوزيتيف دونك عنده ان كونتاكت معاهم. ولا بروفيسيونيل دو سونتي اكزيرسون دون ان لابوراتوار هذه قلتها اللي كيدير لي زاناليز دونك هذا لي كا بروبابل. Autre chose, le contexte épidémiologique. Autre chose, les cas suspects, les images thoraciques. Pas mal de cas, j'ai eu إما في كلينيك إما في l'hôpital, دار une TDM ولقينا des images ولا دار une échographie pulmonaire. بعض المرات إلا كان l'opérateur bien زعما entraîné راه يقدر بالإيكوغرافي pulmonaire تيبانوا des signes qui sont en faveur ديال لاتانت بولمونير. دونك حنا الا كانوا عندنا دي زيماج مي سورتو سكانوغرافيك اون فافور ديال الكوفيد مع هذاك لي سين الاول ريسبيراتوار il faut penser la pathologie. Toute personne présentant brutalement, brutalement il faut la souligner لان لو مالاد لي مالاد لا ديكريف كيقول لك ما حسيت بوالو البارح ولا غدا دغيا لا ديفيرونس كتبان. سورتو لودورا كيردوا ليه الناس بزاف البال كيقول لك من البارح اليوم ما بقيتش كنشم كيقدر ما يردش البال لوغو حتى كتسولوا عليه مي لودورا ما عرفتش علاش مي الناس كيردوا البال واش حيت ساجين ولا سا ديرونج كيبان بان كاين واحد لو شونجمون رابيد كان كيشم مزيان ابارتيغ ديال واحد الوقيته كيقول لك جاريف بلو ا سونتيغ حتى شي حاجه. également considéré comme cas possible tout décès ou autre sans autre cause évidente. Donc هنايا حيت كانوا دي ديسي نون جوستيفيي ما on n'arrive pas à lier le décès لشي حاجه اخرى ولكن كاين survenu après un syndrome de détresse respiratoire ayant été en contact avec un cas probable confirmé ou ayant un lien épidémiologique avec un cluster. Donc ديما نديروا لا ليزون على حساب لو lieu de travail على حساب الكارتيي او لا سميتو لابيتا ديالو فين كاين واش كاينين دي كا باش نقدروا نجبدوا لو ليان ديال لا مالادي. هنا في الانتيري ديال لانتيروغاتوار بشويه كيجبد لنا بزاف ديال لي كا و با مال دو فوا ليكيب دانترفونسيون اترافير لانتيروغاتوار مع واحد السوسبي ولا مع واحد المالاد كنكبروا لو سيركل وكنديكوفريو دوطخ كا اللي نورمالمون كون بوسينا شويه لانتيروغاتوار ما غاديش نلقاو بوزيتيف مي اترافير لانتيروغاتوار تيقول لك راه خدام مع فلان ولا كنت في هاد البلاصه و كان دومونديو لانفورماسيون لوتر بيرسون او لم كيدير لو بيلون كيلقى راسو حتى هو كونتاميني. دونك هنا لي كا سوسبي كا بروبابل ونشوفوا وي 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 لا سي اللي عنده شي حاجه وي. J'ai deux questions. Merci beaucoup madame pour votre présentation. On avait besoin bien de l'information. Donc concernant la première question, j'ai une question concernant les lésions évocatrices sur la TDM bien le Covid. Deuxièmement, pour les cas morts, les diagnostics, le décès. Les décès, واش كاين les tests post-mortem. Est-ce qu'on fait des tests post-mortem? Merci. تيست بوست مورتيم ما تنديروش اخباري كاين سي بوسيبل. لا اللي كنديروا لو تيست اللي دار اللي طرات لينا جوسكا بريزون سي كو دي تيست درناهم ولكن لو ريزولتا ما جا حتى ابري لو ديسي درنا هادو اللي طرا ما لو بريليفمون عند ان كادافر باش دير الكوفيد جوسكا بريزون ما نو نو ما كونيسونس لا. بالنسبه للاولى شنو بالنسبه في لو سكانير كاين ثلاثه ديال لي سين اللي مهمين دونك لي راديولوجيين ولكن اللي مهم سيكو كاع لي سين راديولوجيك اي سون با باثوغنومونيك. هاد لي ليزيون اللي كيبانوا نو غير دابا ملي كنكونوا في الكونتكست الا لقينا دي سين اونفير دي بولي راه كنليوهم سميتو هاد لي ليزيون اونفير دي بولي اشنو كيعنيو بان كاينه اون انفلتراسيون pulmonaire
وبزاف ديال لي باثولوجي راه فيهم لانفلتراسيون بولمونير. ولكن حنا الاولى اللي كتهمنا دابا لاننا حنا في كوفيد الا لقينا شي واحد ما عنده والو عنده دي فير دي بولي راه غنقول لك كوفيد. ولكن الا كان شي واحد جا عندك سي با موا ودار ان وابي سليسين دو وابي عنده الا درتي لي سكانير غتلقاه كله فير دي بولي لان كاينه لي نوض. ماشي انت واحد عنده كارديوباتي دغوات وعنده ديسبني وانت بالك على الفير دي بولي بالك حيت دابا عاوتاني هذا بروبليم اللي غادي يطرح لينا لا بريزون شارج ديال اونتر كيمي تاع لي زورجونس تاع تو باثولوجي. واحد يجي يقول لك انا تشوفوا راه ما كاينش لو مالاد الا دغوا يدير اي باثولوجي ما كاينش غير الكوفيد لان طراو دي كا بحال هكا. نقدر نعطي اكزومبل ديال ديسبني. دابا المشكل حتى في لا كومونيكاسيون تنقولوا ملي يكون ديسبني وشي يجي كيقول ليه ما كتنفسش الوغ كو هذا طرا كان في لي زورجونس هو عنده اري دي ماتيير دي غاز ما قلبوش. دونك مشى السيد جا لسيدي سعيد ومشى دخل في لا بريزون شارج. ملي جينا نشوفوا عاد لقينا بان هنا سي اون اوكلوزيون non rien à voir كاع. ولكن بالزربه وبالخلعه ديال الناس فول با اونتري اون كونتاكت مع لو مالاد ما بوسيش بيان لانتروغاتوار وما دارش ميم ان اكزامان. دونك في ان سين ديزوريونتا كلشي بحال هكا. واحد عنده كارديوباتي دغوا انت راه الا لو دغوا باش يدير دي ليزيون ماشي لو راديولوج غير الا لقى لا ليزيون لو كلينيسيان صافي يمشي. الفو ادابتي داكشي اللي عندك في الليزيون. اي ما هي اللي كنلقاو بزاف لي هاد لي ليزيون اونفير دي بولي هما اللي بزاف كنلقاو دي كوندونساسيون. وهنا لي كوندونساسيون راه تقدر تلقاو كاع لي باثولوجي بولمونير تيبركلوزي تو سا. ولكن وي ان سيندروم انترستيسيال نشوفوا في التريتمون من بعد هذاك عندهم اوتر شوز علاش تعطاو. لان في لا ديفينيسيون ديال في ليبيديميولو في لا موربيديتي ديال لو فيروس شنو ليبيديميولوجي ديالو شنو لا فيزيوباثولوجي ديال الفيروس هي اللي بينات كيفاش خصك تريت كيفاش تتعامل معاه. واش غير ان بروبليم ريسبيراتوار ولا كاين اوتر شوز. انا ما غادي نشوفوا لي ليزيون راه علاش كنلقاو دي ليزيون نيرفوز دي ليزيون كوتاني دي ليزيون بزاف. دونك كاين لو سيندروم فيرال وكاين لو سيندروم انفلاماتوار وكاين لو سيندروم ايمونيتير اللي حتى هو كيجي من بعد بروبليم ايمونيتير اللي باقي حنا غون بوين دانتروغاسيون واش غادي يبقى عند المريض من بعد ولا لا. وهنا تبوزاو بزاف جو سي با الناس ديال الميديسين انترن غادي يقدروا يعطيو ان كومبليمون بزاف ديال الحوايج تحطوا دي كيسيون. لي مالادي ايمونيتير كبار ما لقيناش عندهم بزاف د الكاد كوفيد. علاش الناس جو سي با بحال كوفيد بوليارتريت روماتويد حتى واحد ما يقدر يفسر دابا ولا الا كانوا دي بريميس ديكسبليكاسيون هي. ولكن كاين دي كان اللي عندهم علاقه مع تو سكي السيستيم ايمونيتير ديال لا بيرسون وكل انديفيدو كيفاش يلغياجي ليمونيتي ديالو مع سميتو مع لو فيروس. دونك قلنا دي زيماج ولا اون بيرسون هنايا بالنسبه لو ديسي غير بور جوستيفي لان واحد الوقيته هادشي لا تبعتو في لي ميديا في الاول في لونجلتير كانوا اي ديسي في الوقيته اللي غولي الكوفيد الوغ كو غادي يطلعوا لي ستاتيستيك ما عندها حتى لي مالاد راه غيموتوا باوتر شوز ماشي غير الكوفيد. دونك il faut faire la part des choses باش لي ستاتيستيك ديالنا يكونوا فريمون ريبريزونطاتيف. لو كا كونفيرمي شنو هو ان كا كونفيرمي؟ هو لو كا اللي عندنا بوزيتيف بي سي ار بوزيتيف او لا تيست سيميلير. حنا بالنسبه لنا اليوم في المغرب كاينه البي سي ار هي اللي كدار. دونك لو كا فريمون كونفيرمي هو اللي عنده اون بي سي ار بوزيتيف. باش نتخيو هاد لي مالاد نعرفوا كاينه اون كلاسيفيكاسيون اللي دارتها هذه ديالنا المغرب باش نعرفوا نتعاملوا مع لي مالاد. دونك عندنا لي مالاد اسيمبتوماتيك ما عندهم والو وهادو في الغالب علاش غادي ناخذهم بوزيتيف هادو في الغالب كيتخادوا دون الكادر ديال شي كليستر ولا كونتاست ولا دي بيستاج دو ماس ولا كونتاكت ديال ان كا بوزيتيف واحد كدير ليه بريليفمون كتلقاه بوزيتيف. هو ما جاش كاع عندك ما عنده اوكان سين دونك aucune manifestation clinique ما عنده والو ولكن PCR positif هذا اللي un symptôme évocateur de Covid sans signe de pneumonie. هما اللي قلنا قبيله يا اما اون تو يا اما اون ديسبني ليجير ولكن ما كاين لا سيرفون فيبريل ما كاين حتى شي حاجه اخرى اللي اون فافور ديال اون اتات بيلمونير شويه سيفير. لي كا موديري اون pneumonie sans signe de gravité ou la cabénin avec ou plusieurs facteurs de risque. هنايا كنشوفوا لا كوموربيديتي اللي كاينه عند المريض جو سي با موا ديابيتيك HTA كونسيرو
Donc, بزاف ديال اللي كيقدروا يتبريزونطاو هنايا il faut le prendre en considération لأن الكوفيد مع لا كومبليكاسيون ديجا اللي عنده هويا وكاين بروبليم آخر هي الانتراكسيون ميديكامونتوز كاين دي مالاد اللي كياخذ بزاف دو تريتمون il faut prendre en considération هذيك الانتراكسيون ميديكامونتوز مع الكوفيد مع les cas sévères, les signes de gravité nécessitant une hospitalisation en soins intensifs sans assistance respiratoire, ou le cas critique, qui nécessite une assistance respiratoire invasive ou non invasive, donc il s'agit d'intubation. Donc, il y a 5 des catégories de malades, il faut qu'il fasse suivant la situation de notre service. Ce sont les principes de base pour prendre en charge les malades. Pour tous les cas nécessitant une prise en charge thérapeutique, le traitement doit être prescrit conformément au protocole recommandé. Il faut tout d'abord sensibiliser aux gens, mais éviter tout ce qui est automédication. C'est un grand problème. Vu la panique qui est là, où il y a tout le monde qui sait alors que les gens qui sont les médicaments, ils disent donc, il y a des gens qui sont dans les pharmacies ou je ne sais pas, ils peuvent regarder le traitement qu'ils ont. Pas mal de gens téléphonent, ils ont des collègues qui ont ça, bref, ou l'autre, ou l'habitude, ou le dîner, ça y est, ça pose un problème de prise en charge dans de bonnes conditions. Le traitement doit être démarré le plus rapidement possible, sans confirmation virologique pour les cas probables, et avant la réception des résultats médecins. Là, le contact présenté, là, aussi pour les contacts qui présentent des comorbidités. L'objectif, il y a l'améliorer la prise en charge au plus de les délais. Il y a un problème, il présente à l'arrêt, il y a le prélèvement, il y a le résultat. Il y a كل حاجة يومين ثلاثة بعد مرات راه كيكونوا دي مرات اللي داهم دي سين وما داو التريتمون على 10 jours Il y a deux cas de figure, il évolue bien ou l'ancien, il a déjà réussi à faire la phase, un stade très avancé. Il ne faut pas attendre les cas de tableau qui ont décidé au 24 heures, nous donnons le traitement en attendant la confirmation. Il est négatif, mais chez Mouchkil, on va arrêter le traitement, mais il est positif, il a 3 jours, les 2 jours, Attendre le résultat PCR pour démarrer le traitement ne fait qu'augmenter le risque d'IGNA, augmenter la probabilité du décès et prolonger la durée de propagation du virus. On est en train d'attendre, le malade ضروري ما غيبقاش confiné وراه peut-être autour de vous là حتى القديم اللي كنقول لشي واحد غتمشي تبقى في الدار بين ما لا جاوبناك بيرسون ما كيبقى في الدار كلشي كيخرج دونك هنايا فين كتكون هذيك لا فاز ديال هو ديجا كيتسنى البانيك دايور كيبقى ان كونتاكت مع لا كوميونيتي ديالو كتكون لا بروباغاسيون ديال لا مالادي لو بروتوكول ثيرابوتيك prise en charge donc هنا كاين un bilan pré-thérapeutique comportant notamment le CG doit être fait au préalable pour éliminer une contre-indication au traitement لان دابا les deux molécules اللي تيتعطاو في الكوفيد لازيتروميسين والاخرى البلاكينيل بجوج بهم تيديروا لالونجمون ديال الكبده دونك كاين عندهم دي روتونتيسمون كاردياك وهنايا با مال كاين دي كومبليكاسيون كاردياك اما دي انفاركتوس ميوكارد اما دي تروبل دو ريتم داكشي علاش سي اوبليغاتوار باش يدار ان سي جي باش ستاديفي لو كام نشوف واش ما كاينش اون كونتر انديكاسيون ديال لو تريتمون عاد نبداو نديرو لو سي جي سينو غادي نكون عندنا on expose le malade à le risque. Donc pour les cas asymptomatiques sont mis sous traitement. Première intention, traitement de première intention, il y a la guinine ou les antirétroviraux. Donc pendant une durée de 7 jours avec un isolement d'une durée de 14 jours. Donc derrière, c'est clair, mais on a le malade il y a 7 jours de traitement avec une autre semaine de confinement à domicile. À partir du 14e jour, parmi les choses qui sont par rapport à la prise en charge avant, le confinement déjà 10 jours, ou quand le test à partir de 14 jours, donc 7 jours de traitement, 7 jours de confinement, le malade il est déclaré guéri. Donc la déclaration. Pas de PCR de Non.
دونك هنا غنشوفها في الكريتير دو غيريزون راه هنا سا سوزونطون لنا شنو سي كلينيك على ديك 7 جور كونفينمون كان 7 جور دو تريتمون 7 جور اخرى دو كونفينمون باش كنهبطوا لو ديلي ديال لا كونتاميناسيون باش كيكون نيجاتيف على المرض ابارتير 14 جور اللي كونسيديري كوم نيجاتيف لان كاين حاجه اخرى اللي خصنا نسولينيوها علاش لا كونتاميناسيون تدار ماشي اي واحد هنايا فين كاين اون غروند ديسكوسيون ما بين كاع لي فيرولوج وكلشي لا كونتاميناسيون ماشي نفس لي مالاد اوتور ديال لي كا بوزيتيف ما لقيناش لا ميم ديستريبيسيون ديال لا كونتاميناسيون كتلقى بعض المرات واحد بوزيتيف هذا عائلته كامل وكتلقى واحد بوزيتيف مراته ما مرضاتش زعما لا بيرسون لا بلو بروش ليه وما تعاداش دونك هنا كاين شي حاجه في لا شارج دونك في الغالب ما يكونش سي سورتو لا شارج فيرال لان شنو تكونفيرما سي كو اللي كيتقال دابا سي كو لو تيست بلي تكنيك لي اكطويل سي ان تيست كي تري سونسيبل دونك il ديتيكت اي شويه لا شارج فيرال كيديتيكتيها ولكن اوسو ديال واحد لو سوي لا كونتاميناسيون كتكون قليله بزاف داكشي علاش ما بقاوش كدار فيو ان دابا كما قلت في الاول لا مالادي الى كومينوتير لو فيروس سيركول داكشي علاش هو الجون هذا الكوميتي سيونتيفيك الى جوجي اوتيل كو ابارتير دو 14 جور راه واحد 99% ولا 98% ديال الناس غيكونوا وصلوا لواحد لا شارج فيغال كاين اللي ما غاديش تشكل بروبليم لونتوراج داكشي علاش يجوا زعما ديسيدي ما كاينلاش نعاودوا اون بيسار دار كونترول ولو اننا في ليبيديميولوجي لقينا دي كا اللي مات نيجاتيفا حتى ل 40 جور ولكن سا فو با دير بانه راه غيبقى كونتاميني. Deuxième chose, le cas asymptomatique, les cas asymptomatiques sont mis sous traitement de première intention pendant une durée de 10 jours avec un isolement d'une durée totale de 14 jours. La durée de traitement peut être prolongée de 5 jours avant d'envisager le traitement en deuxième intention. Là, ce qui est intéressant, c'est que on a 10 jours de traitement. J'ai بحال الاول 7 jours ولكن غنكملوا الكونفينمون كوم تو الموند ديال 14 جور وغنيفوليو لو فوا ايفاليو لو كا من مورا 14 جور فاش علاش زدنا ديك 5 جور الاخرى الا باقي فيه دي سين كلينيك ولا شي حاجه اون با لو ديكلاري غير نتسناو ولا عنده شي حاجه سينو من مورا ديك 5 جور اللي غنعطيو اخرى وباقي دي سين كلينيك غندوزو لان تريتمون دو دوزيام انتونسيون اللي غادي نشوفو في الاخر لي زونتي ريتروفيرون شويه هنايا باش نديكلاريو غيري خاص با دو سين كلينيك ou une apérixie de 3 jours consécutifs. Si متابعه تسول المريض البارح والبارح ما كانش فيك السخانه واش كنتي كتعبر شي الناس دابا ملي كنهضروا معاهم تيقول لك كنحس بالصهد ولكن واش عندك شي حاجه عبرتي درتي الترمومتر حتى واحد ما تيدير او لا ما كنحس بوالو كتعبر دونك الفو زعما هاد لي مالاد لي سو تريتمون من الاحسن ولو حنا عارفين ديفيسيل ولكن من الاول نقولوا لهم يكون عنده ان كارني ويدير ويقيد واحد المشريع وقيد درتي التمبيراتور الصباح ولا درتيها في العشيه قيد شحال باش في الاخر ملي كيهضر مع الطبيب ديالو كيبقى تيكارني متوافي ديك 5 جور ديالو شنو فيها دونك بوغ باش نقدروا نبرونونسيو لا غيريزون خاصنا 3 جور دابيريكسي اي سون اوكان سين كلينيك هنا كيتطرح واحد البروبليم وتطرح لينا حنايا ملي دون البروفيسيونيل دو سونتي هو ملي ابارتير من مورا هاد 15 جور دو تريتمون كيجي شي واحد ومازال اللي هو بون ايطا ما كاينش لا فيغ ولكن عنده دي سين يا اما انتو يا اما في الغالب كتبقى لاتو كاين اللي كتكون عنده لاتو شويه اون ديسبني ولكن ملي كتشوف ليكزامين كلينيك ما كانش غير هو الا رابورت ولكن لاتو كتكون انتو ساج كتبقى هنا بقينا في هاد لومباغا سورتو مع البيرسونيل سونتي ومن بين الحوايج اللي نوزون بوسي باش نرجعوا بيسير عند البيرسونيل دو سونتي باش تاكدوا واش فريمون نيجاتيف ولا لا ما ندخلوش حنا ان بروفيسيونيل دو سونتي يرجع يخدم وهو مازال كاين سورتو ملي كيكونوا عنده دوطخ باثولوجي اسوسيي لقيناها عند جوج ديال الناس اللي كانوا ازماتيك و سي ديفيسيل دو فيغ لا بار دي شوز واش هذاك الشيء مع الكوفيد ولا حيت هو ديجا راه ازماتيك وكان كيغاردي واحد لو فون بحال هكاك وملي كدير ليكزامان راديولوجيك les lésions كيبقاو ولكن les lésions il faut pas prendre en considération les lésions à partir de 14 jours خاصهم الوقت باش يتنيطويا
دونك هنايا دونك كل كا الواحد يرد ليه البال شويه بشويه سورتو الا كان بيرسونيل اللي غادي يدخلوا كونتاكت مع مع لا بوبولاسيون باش ما يوليش هو سورس دو كونتاميناسيون لا الاخرين لا حتى لا فامي ديالو. هنا لو تريتمون كما قلنا كاين جوج ديال لي فولي بروميير انتونسيون دوزيام انتونسيون. في البروميير لو تريتمون بروميير انتونسيون كاين لا كلوروكين كنعطيو 500 ملغ fois 2 par jour ولا سلفات دو كلوروكين بلاكينين ولا الاخرى 200 ملغ fois 3 هذيك 2 fois par jour كاين 500 الاخرى 3 fois par jour. جوج بيهم وحده فيهم اللي كتلقاو كنزيدو اون اسوسياسيون لازيتروميسين. لازيتروميسين كنعطيو اون دوز اونتر كيمي دو شارج ديال النهار الاول ديال 500 ملغ ابخي 250 ملغ par jour حتى للساتيام جور. دونك هذا البروتوكول اللي ادوبتي ولو كنا كنسمعوا دي شوز تقدر تزيدهم تو سكي اسبرين لو زان تو سا دونك هادو سي لي كومبليمون اليمونتير سي ils vont faire que du bien ولكن ما داخلينش فريمون في البروتوكول ثيرابيوتيك. كنا كنعطيو ملي كان عندنا لاسبرين باقي كاع كان كيعطيو مي باقي لا فيتامين سي لا فيتامين سي ولو زان كاين دوطخ جون وي اللي بغيت نقول كيعطيو حتى لا فيتامين دي d'autres كيعطيو ولكن ماشي هذا ما داخلاش في البروتوكول ستاندارديزي ديال المينيستير دو لا سونتي. بالنسبه للبروتوكول دو بريز اون شارج هو هذا كتبقى تو سكي باراسيتامول هنا على دوموند والتريتمون الاخرين غنشوفو من بعد على حسب لا كوموربيديتي. دونك كيبقى لو تريتمون سيمبتوماتيك سويفون لي كا بار كا. تريتمون دوزيام انتونسيون هو اللي فيه لي زونتي ريتروفيرو. دونك كاين لوبينافير هو اللي واقيلا عندنا حنا نيت 400 ملغ 2 fois par jour pendant 10 jours. هنايا اللي سكي انتريسون بالنسبه لينا حنا في مكناس سي كوني اورغانيزي بواحد الشكل في لوبيتال سيدي سعيد. كاين كوميتي سيونتيفيك ديال مكناس كي ترافاي في لوبيتال سيدي سعيد فيه دي سبيسياليست اللي امبليكي في هذا الجون دونك لانفيكسيولوج كارديولوج ريانيماتور بنومو ملي كنحتاجو بسيكياتر. دونك هادو اللي كانوا متبعين ديما. دونك لو كا بار كا كيديسكوتا. دونك كان ان ستاف اللي كان في واحد الوقيته كنديرو ان ستاف كل نهار. دابا فيو ليطا ديال لا بانديمي كيدار 2 fois par semaine اللي كيديسكوتاو فيه لي دوسي ديال لي مالاد وكيتادابتا فيه لي دوسي. اون بليس دو سا لان بعض المرات اون بو با سو بيرميتر واحد المريض يدار ستاف للثلاث ونتسنى حتى الخميس. كاين واحد جروب واتساب لي ديسكسيون ما بين هذا الكوميتي سيونتيفيك كامل ولي ميدسان اللي كيديروا لا بريز اون شارج كدار شاك جور. دونك ميم لو ميدسان دو غارد اللي كيكون تما دو غارد سي لا بوزوان دان افي ولا شي حاجه راه كاينه اون بون رياكتيفيتي في هذاك لو جروب. لو سويفي ديالو ils font le suivi ديال لي مالاد au fur et à mesure pour adaptation de traitement ou pour les décisions thérapeutiques. Pour l'antibiothérapie ne doit pas être systématique mais uniquement si sur infection bactérienne. هنا surtout بالنسبه لي malades اللي غيكون ان سيجور هوسبيتالي كبير. والمهم هما الناس اللي كيكونوا في الكوتي ريانيماسيون ولا بري ريانيماسيون تما فين كنخافوا تكون اون سور انفيكسيون ولا اون مالادي نوزوكوميال ولا شي حاجه. لو تريتمون سيمبتوماتيك سولون ليتا كلينيك هنايا سا ديبون على المريض ان ديابيتيك هيبرتوندي وحتى شي حاجه اخرى. هاد المرات كيكونوا دوطخ مالادي سور اجوتي. دونك هنا لو كا بار كا نو ديسكوت وعلى حساب ليتا ديال لو مالاد بوتيتر اون فا فير انترودوير واحد لا بريز اون شارج بارتيكولير. La modalité de prise en charge surtout la partie du FIA, la prise en charge en ambulatoire. Donc, sont pris en charge à domicile les cas asymptomatiques ou symptomatiques bénins sans aucun facteur de risque. Donc, il faut déjà un travail qui donne la cellule de triage, on a l'information des cas positifs. Qui est un cas positif, qui est un dossier médical de le malade, qui est jugé, le malade va être traité à domicile, elle va être référée à l'hôpital CDC. Donc la cellule de suivi, les appels, le triage. Un suivi régulier de l'état de santé doit être assuré par le centre de santé de proximité afin de détecter précocement tout signe d'aggravation ou effet indésirable du traitement. Il a soulevé la discussion, des polémiques.
في انها جات بالزربه ان لي سونتر دو سونتي ما كانوش امبليكي وحتى لواحد الوقيته لقاو راسهم غيدخلوا امبليكي و بوتيتر واش كان بروبليم دو كومونيكاسيون ولا دو بريباراسيون ديال الناس مي ليسونسيال حنا في مكناس اللي دار سي كو كاينين 8 ديال لي سونتر دو ريفيرونس تسماو بحال هكا سونتر دو ريفيرونس كوفيد على حسب ديكوباج د المدينه دونك خداو 8 ديال لي سونتر كل واحد فين دونك كاين بالنسبه لينا حنا هنايا حمريه وداكشي كاين لو سونتر ديال البرج وكاين سيدي بابا هنا 8 بينهم معاهم كاين مولاي ادريس دونك 8 ديال لي سونتر اللي هما اونتر كيمي سي دي سونتر ريفيرون كوفيد عندهم جوج ديال لي ميسيون لا ميسيون الاولى هما لي مالاد اللي في التيريتوار ديالهم اللي هما هادو بيناه غيديروا لهم لو سويفي لان كيلكو من هاد لي مالاد ils peuvent au cours ديال هذوك لي 14e jour تكومبليكاو تبان عليهم شي حاجه اخرى حنا قلنا الا تكومبليكاو فين غيمشي الوغ كو هو بوزيتيف نورمالمون راه ما خصوش يتحرك دونك لو كونتاكت غيكون مع هذاك السونتر دو سونتي اللي راه عنده التليفون ديالو عنده ديال المريض خاص ديما يديروا لو سويفي باش الا كانت ان سين كلينيك كي باغي فور ا ميزور في هذيك الوقيته هما يديروا لو سويفي ديالو اولا يديسيديو لو ترونسفير ديالو لوبيتال الحاجه الاخرى هي لي كان اللي كيكونوا يبانوا في لو تيريتوار ديالهم وبغاو يديروا لو تيست سيرولوجيك peut-être fait في هاد لي سونتر دو ريفيرونس دونك تيمشي لو مالاد تما بريزونطا وسويفون لا ديسيزيون ديال لو ميدسان سور بلاص الا بان لي بان المريض راه خاصو يدير لو تيست كيدير لو تيست سيرولوجيك سي لو تيست سيرولوجيك روفيان بوزيتيف غادي اورينتيه باش يدير بي سي ار الا لو تيست سيرولوجيك جا نيجاتيف صافي راه مزيان دونك il faut chercher اشنو عنده تريتي اوتر شوز ولو ان لو تيست سيرولوجيك راه فيه دي ديسكوسيون كاينين دي كا ولكن ديما هادو لي تيست بحال هكا راه فيهم واحد البورسونتاج ديال لي فو نيجاتيف ولي فو بوزيتيف مي بور لو مومون اون ترافاي كوم سا دونك كاينين 8 ديال لي سونتر باردون دو ريفيرونس في الكناس لي مالاد يقدروا يسمعوا وهاد لي مالاد اسيمبتوماتيك كل سونتر راه عنده لا ليست ديال لي مالاد بوزيتيف ديالو اللي في التيريتوار ديالو اللي نورمالمون خصو يتبع كي دار هذاك الشيء اللي قلنا قبيله فو با اتوندر ريزولتا الا عندك هذوك لو فيسو دارغيومون تبدا له لو تريتمون ليسونسيال تبقى معاهم كورديناسيون جاتك لو تيست نيجاتيف كتعيط ليه تقول ليه صافي وهذوك اللي سو تريتمون كتبقى معاهم اون كونتاكت الا تكومبليكا ولا يحفظ ولي ترونسفيري لوبيتال. Le suivi régulier de l'état de santé doit être assuré par le centre de santé de proximité afin de détecter précocement tout signe d'aggravation ou effet indésirable du traitement et les là seront transférés systématiquement à l'hôpital. Les cas montrant une aggravation de leur état clinique, les cas bénins ne montrant aucune amélioration pendant les 10 jours de traitement. D'abord, هما des cas bénins ne montrant aucune amélioration. واحد عنده غير perte de d'odorat. Il n'a pas récupéré باقي هو ما فيه لا فيير ما عندوش دي سينو كاين باقي واخا ابخي 10 ايام دو تريتمون وداك الشيء مازال ما با مونطري زعما دو سين داميليوراسيون الفو الي ليكسبلوري داكشي علاش خصهم يمشيو هاد لي كا قلال ولكن كومي يقدروا يكونوا دونك الا كان واحد اللي حيت نورمالمون اللي شفنا في البيولوجي هادو اللي بانوا فيهم لي سين بحال هكا ابارتيغ دو 4 jours 5 jours دو تريتمون كومونس ا ريكوبيري ولكن الا بقى لا فاز كلها وما بانش عليه من اميليوراسيون فو ميو يمشي لوبيتال بور فوار واش عنده اوتر شوز لان بعض المرات لقينا دي جون دي مالاد اللي عندهم دي ليزيون pulmonaire très avancé mais qui concorde pas avec l'état clinique ديالهم وشنو تيطرا في هادو وبو ديال واحد 2 3 jours تيباسكولو فيغ لا غرافيتي دو ريان هو اليوم راه معاك مزيان مي بيتيت غدا غيدير لك واحد دي ساتور بالزربه وهنا كيولي ديفيسيل دو لو ريكوبيري غتدخل في واحد لو سيركل فيسيو ملي يدير في دي ساتوراسيون. Il faut l'explorer, mais ماشي il faut pas le mettre هذاك sur l'étiquette ديال كوفيد كوفيد راه خاصو 6 ايام 5 ايام نحيدو بعدا تو سكي كوفيد اللي تكون شي حاجه اخرى اون فوا الا ولا كوفيد نيجاتيف ديك الساعه يمشي يشوف واش عنده شي حاجه فهمتي لا نورمالمون لي مالاد اللي كيكونوا كوفيد بوزيتيف كيكون عندهم لو سين كوم سا بيرد لودورا ابارتيغ ديال 5 جور ديال التريتمون هما كيحسوا بلا ديفيرونس كيقول لك مشى ليا شنو نقول بروتال تيقول لك مشى ليا ريان ولكن دابا الحمد لله مزيان دونك الناس كيقولها بحال كيقول لك لا دابا مزيان ماشي بحال قبل واحد 3 ايام
سينو بقات هذيك لي جوج هكاك خاصو يشوف اللي كاين ديجا بعدا او موان دار واحد سكانر نشوفوا بعدا لاكاد بيلمونير كيفاش دايره دار لو سي جي اللي تكون لي ريتونتيسمون كاردياك تحيد داكشي لي غراف ولا بقى شي حاجه اكسبلوري اون دور ديال كوفيد ديك الساعه توريونطا لو ميدسان تريتون ديالو. كلينيكمون هنا علاش مزيان السكانر حيت ملي كدير السكانر كتلقى دي ليزيون فايته 75%. هذا شفناه في لوبيتال فاش كنا كنعسو كلشي كنا علاش بدينا كنديروا لي سكانر حتى السانكيام جور. كنا في الاول كيدخل المريض كنديروا سكانر في الجي 1 كيكون سكانر مزيان كنخليوه كيبدا المريض يسكومبليكا ما كنفهموش. 9 جور كنعاودوا سكانر قدير ملي ولينا كنديروا السكانر في 5 جور بان لينا بان لي ليزيون بيلمونير لانستالاسيون ديالهم كتبدا ابارتيغ دو 4 5 جور ولا بيك ديال ليزيون بيلمونير في ليزيماج في 9 10 جور. دونك اشنو كيكونوا دي مالاد اللي كتشوف انت هي الا بقيتي متبعي كلينيك الي بيان ولكن هو راه داخل البومون ديالو الي اون تران دانستالي دي ليزيون. ملي كيوصل لواحد لافاز هذيك بحال لا كوب اكسبونونسيال غادا هاكا مزيان مي واحد الوقيته تطلع فيها دونك ديساتوري ليك في واحد 3 زور ولا شي حاجه كيدير بحال اللي كيف الصباح كتشوفو مزيان ملي كيف في العشيه كتجي كتلقاه راه ديسبنيك خاصو لانتوباسيون الاكسجين كيديساتوري كلشي. ملي كتدخل في هاد لافاز هنا فين كيكون ديفيسيل دو ريكوبيري. كنا واحد الوقيته كنديروها وبوتيخ كانوا لي رينيماتور هما احسن مني غيشوفوا كانوا دي مالاد كياخذوا موريانيماسيون قليل شويه قبل وسا يساميليور احسن من المريض الا خليتيه حتى لواحد لافاز. شكون اللي غناخذو ميليو اوسبيتاليي لي كا اسيمبتوماتيك او سيمبتوماتيك بينان افيك او بليزيور فاكتور دو ريسك. هنا واحد عنده كوموربيديتي ما نخليهش في الدار لان تقدر تكون اون كومبليكاسيون واحده اخرى. وبارمي لي فاكتور دو ريسك اللي ما كنردوا ليهمش البال وهي بانت بان مهمه هي لوبيزيتي. دونك الفو توجور ردوا البال لانديس دو ماس كوربوريل الا كان دخلنا في لافاز ديال موربيد فايت هذيك 28 ولا ما شحال راه الفو كونسيديري كوم ان فاكتور دو ريسك لان هاد لي مالاد كي سون اوبيز سا بوز ان غون بروبليم وخا ما يكونش مدخل زعما اون اوتر باثولوجي اسوسي. لي كا موديري سيفير و كريتيك هما اللي كي قلنا غادي يا اما يكونوا في لا ريانيماسيون. لي كا بينان انيسيالمون بري اون شارج ا دوميسيل اي نايون مونتري اوكين اميليوراسيون هما اللي هضرنا عليهم ا بارتير دي جور. دونك لوبيتال اي ريزيرفي سورتو لي كا اللي عندهم اون كوموربيديتي ولا عندهم اون باثولوجي افونسي. اللي مهم لينا حنا دابا حنا طريطينا المريض كلشي كيفاش غنديكلاريو لا غيريزون. افون كنا كنديرو دو بي سي ار كونسيكوتيف سي جو عندك دو بي سي ار نيجاتيف على نيجاتيف وشحال من مره درنا الاولى جات بوزيتيف جات نيجاتيف عاودنا ثاني بوزيتيف تسنينا 3 ايام درنا الاولى بوزيتيف وبقينا هاد الوسخ كنبقاو فيه شحال مره درنا اننا كاين المريض اللي درنا عنده 10 لي بي سي ار. دونك باش كيبان لك علاش دابا هذاك كلشي سا ديبون دا شارج فيرال ولا تكنيك دو بريليفمون وكلشي بحال كاين ان سيكل فيه تحتي واش تاخذ فريمون ولا ما دير لا سبستانس باش يكون فيروس ولا لا. دونك هنايا دابا بور لو مومون هاد البي سي ار دو كونترول راه ما بقاش ديما. دونك pour un cas asymptomatique la guérison ne peut être évoquée qu'à l'issue de 7 jours de traitement sans l'apparition de moindre symptôme évocateur de la maladie. Donc, il y a 7 jours de traitement, il faut toujours avoir dans l'arrière-pensée qu'il y a 7 jours de confinement. Mais j'ai 7 jours, ça veut dire il faut respecter le confinement des 7 jours. Là, je suis 14 jours. وأ بارتيغ دي ما عنده اوكين سين هنا ما غاديش نقلبوا لا على فيغ ولا والو لأنه هو ديجا من الأولى إلى اسيمبتوماتيك. دونك أ بارتيغ دو 7 جور ما كان والو إلى ديكلاري غيري ولكن خاصو يكمل الكونفينمون ديالو. وي فين هنا نورمالمون تنعاودوش. لا صافي. On fait plus دابا كاع السكانر دو كونترول وحده اخرى ما كنديروش. السكانر كنديرو 5 جور صافي والسكانر اللي كنعاودو إلا كانوا سيكليني لأن إلا عاودتو هكاك ليزيون راه غيبقاو من هو راه يخرج. وي ولكن إلا ما كان هادو والو مزيان صافي داك داكشي علاش قلنا دير السكانر الأول ديال 5 جور وإلا كانوا فيه دي ليزيون غراف راه هنا غادي تدخل. إلا كان فايت 50% ديال لاكارت بلمونير في مورا 5 جور راه خاصو يدخل لا بروج.
صافي الا ما كانش عندك ان سين دابيل ما كاينلاش دير اييه هذا راه كيتخطى في الدار وهذا ما غيجيش كاع هذا راه ديجا في الدار الا طرا ان بروبليم فاش يمشي ليزون ديكلاري على سود لا بيريود دو تريتمون قلنا 10 جور دو تريتمون كما قلنا قبيله افيك ابسونس دو سين كلينيك اي ابل ici pendant 3 jours consécutifs. Donc ديما هنايا المهم اللي يسولينو سي كو لا ديكلاراسيون ديال لا غيريزون سي اون ديكلاراسيون كلينيك ما كاين حتى شي حاجه بيولوجيك ولا un bilan particulier à faire ou la radiologique ou là, c'est une déclaration clinique, elle a l'évolution du malade ou Sophie.